تخيل خويا، حب الوطن راهو من الإيمان. كي توصل تحب الرسمي بلادك بقلب ورب وما تستناش حتى في إنجازاتك مقابل. احنا خسارة جينا في عباد جينا مع عباد ما تكفيش، اما يكافئوا فيك راهو بالاقليه، اما كان جينا نكافئوا كان يطلع حاجات ما خير من هكا برشا. هذاك علاش احنا خسرنا برشا رياضيين وخرجوا واعتزلوا على بكري، وبرشا ابطال وسافرت مشيت شافت حياتها في مسار اخر. اما نحسهم قلت له طموح برشا ابطال بالطريقة هذيك، وقلت له طموح برشا عباد كانت نجم تعمل العالمية كما يقولوا برشا صحابي، خاطر حلم اي رياضي ربي ينولها لاي انسان، حلمه اكثر حاجة ال médaille اللي ترى فيه، خاطر جت بعد تعب، بعد كل شيء. نحاولوا على الاقل الرياضيين نتاعنا كما يعملوا في البلدان العربية نضمنوا لهم مستقبلهم بعد الرياضه، نضمنوا لهم حياتهم بعد الرياضه. عادي راهو كي تكافي انت على قد الانجاز هذاك. تنجموا تشوفوا تبارك الله الجزائر شنو تعطي، تشوفوا المغرب شنو تعطي، فيش خير منا هم، فيش خير منا اللي هما يتكرموا بطريقة عكس تكريم تونس. وتوا اللي يفهموه الرياضيين تا يعرفوا انا شنو قاعدة نحكي.